السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لجمهوري الحبيب على اليوتيوب وأصدقائي على الفيسبوك. النهاردة هنتكلم عن حلقة مفيدة عن زيت اللبان الطبيعي ومدى أهميته بالنسبة للرياضيين وبالنسبة لغير الرياضيين برضه، وهنتكلم على الخواص بتاعته وطريقة استخدامه. الخواص بتاعته إن هو بيحتوي على زيوت طيارة بها رائحة بلسمية عطرية تعمل على فتح الشهية وفتح الشعب وإزالة البلغم. ومش كده وبس، لا، هنقول بقى دلوقتي عن دواعي الاستعمال. مهدئ للكحة والسعال والتهاب الأحبال الصوتية، مقوي للشعب ومزيل للبلغم. يستعمل لأمراض الصدر مثل السعال والربو، مسكن للآلام. لآلام إيه؟ لآلام الأسنان والأمراض الروماتيزمية، وتقوية الذاكرة. طريقة استخدام زيت اللبان: بتاخد معلقة صغيرة صباحا على الريق قبل الأكل بساعة. يعني تاخد معلقة صغيرة الصبح على الريق قبل الأكل بساعة. يعني انت ممكن تاخده سك، وممكن تحطه على أي مشروب دافي أو عصائر، وممكن كمان تحليه بالعسل، تاخده مع عسل النحل الأصلي. وبيستعمل كمان ازاي؟ كمس للالتهابات. الالتهابات بتاعت اللثة تستخدمه مس. والأسنان المسوسة، يعني لو حد عنده أسنانه مسوسة أو عنده التهابات للثة أو اللثة زي ما بتقولوا، تمس مكان بتاع الايه، بتاع اللثة أو الأسنان الايه المسوسة. وبيستعمل كمان تاني للتدليك للأماكن المصابة بالروماتيزم. يعني تستعمله مساج كده وتدليك الأماكن اللي فيها روماتيزم. شوفوا اشوفكم على خير، وتحياتي لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.